بحياتي كلها ما تخيلت تصير بلد هيك. بتحس انه عمرنا كله ضاع على الفاضي. مبادئ والاخلاق وكل شيء تعلمناه ما عاد له جنس الطعمه. يا رجل، لنضيفه ابن الحلال صار يخبي حاله وكأنه عامل له شي عملة. وبيني بينك أنا بقول لحالي الحمد لله أنه قضيت عمري كله وما حدا قدر يغبر علي ولا بوتكة. وانت يا أستاذ عمر أكتر واحد بيعرفني أني ولا مرة مديت إيدي على قرش الحرام. ولو يا دكتور بدها اثنين يحكوا فيها. الدكتور أدهم أشهر من نار على علم. بس بعد إذنك الحمام وين؟ بتعرف العمر والبروستات. ما بدك خجل، فوت فوت هون بالكوريدور، أول باب على اليمين. شكرا. ماشي ابني، الله معكم، سلم على امك. ارجع.